كل واحد وعلى بورقته. لا عاد وقتك. يلي بيسمع كلمة مرت وشو منقله يا نعاد يا ابن النعاد ونعلى لابوك لا ابوك ولا ابو امه ولا ابو ابوك. شقرة ورقة ورقتين نوب عليه انجليزي واحنا عربي ما مدبريها. وين وصلت؟ حياته مستر جاربي go to the zoo. what is he's doing؟ وانا مدري ايش سوى، يعني عايش ويا لو قاعد اراقبه عسى ما راح جهنم. لو حط له خيارات له طماطات قبل ما تضحك. لا بلا برتقال قد يعني احسن من 1 ل 10 2 10. يوميا لازم تقرب ويطب ويطلع يقول لك اقرد يلا على اساس راح اطلع وزير. هو بالاخير راح تنجح وتتخرج وتقعد بالبيت وانا كنت اعين. لو شي يقول لك حتى لو ما تتعين اهم شي شهاده بايدك باكر عقبه تروح تتزوج تقول لهم هاي شهادتي بايدي يلا على اساس راح تتزوج اينشتاين. وثاني من قال لك انا راح اتزوج وبعدين ايش فايته تتزوجني؟ وين لقيت ليش واحد اطلع انا بشخصيتي بوجه الحقيقي ووجه المجعمص.